السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد ونهار جديد مع روتين جديد. اليوم غنشارك معكم كيفاش دوزت هذا النهار، فبقاو معايا باش تشوفوا معايا هذا الفيديو اللي وجدت لكم اليوم. كنتمنى انه يلقاكم في احسن الاحوال يا رب، وتكونوا دائما على خير وبخير. فبديتكم هذا النهار هذا من الصباح، فصباحكم مبروك يا ربي. فكيف ما كتشوفوا نضت درت لوليداتي هكا البانكيك باش يفطروا به، كيجي صراحه زوين. هذا ماشي بحال اللي شاركت معكم ديك المره، هذا درته بالخرطال اولا بالشوفان، كيجي صحي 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 البنات. الا بغيتو نشارك معكم طريقه التحضير ديالو قولوها لي في الكومونتير ونشاركوا معكم. كيف ما كتشوفوا كاين اللي دهنته بالشوكولا، عندي وليدات كيبغيو الشوكولا، وكاين اللي دهنته بديك زبده الكاكاو اللي وريتكم في الاول هكا. وفطرنا مع قهيوه وبصحتكم وراحتكم حتى نتوما الفطورات ديالكم. وصراحه هاد لي بانكيك جاو رطبين وهشاشين وجاو غزالين، حيت فيهم هذاك لافوان، كيكونوا صحيين ومزيانين حتى للناس اللي كيديروا الحميه، وهو كيساعد في انقاص الوزن خصوصا في الصباح. فبصحتكم وراحتكم. وهنا البنات من بعد الفطور كنجمع الدار ديالي، الحمد لله كل حاجه كنرجعها في بلاصتها. ودزت دابا باش نوجد معكم الغداء اللي درت في هذا النهار هذا لوليداتي. فدرت فقط هكا الدجاج اللي درت ليه الربيع، الثومه وشويه المليحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال السكينجبير والحامض بطبيعه الحال، والثومه اللي ضروريه فقط البنات، والكركم. كنضيف عليه حتى اليازير. كيف ما كتشوفوا هذاك العشب اللي دايره راه اليازير، حيت غندخلوه في الفران كيجي رائع البنات، كيجي بحال مبخر بحال مشوي، كيجي فتي ورطب من الداخل، كيجي رائع وكيجي زوين. بهاد العطريه اللي درت دائما كنبغي نبدل المذاقات باش كنبدلو كنوعو شويه. وهنا البنات خديت واحد الكاسرونه درت فيها البطاطا، قطعتها بحال ما هكاك مربعات، ودرت هاد السلق مع الشيفلوغ، عفوا هذاك الشيفلوغ صافي مع شويه ديال المليحه، وغنسلقهم ونرجع معكم. فغنديرهم في الكغاطا. اليوم درت غديوه صحيه واغلبيه ديال الاكل اللي كندير كيكون صحي. هذيك البطيطه مع الشيفلوغ درت لهم فقط المليحه وشويه الكمون شويه الابزار وخلطتهم هكا ودرتهم في المول ديال الكغاطا اللي غندخلو للفرن البنات. وخديت واحد الزلافه اللي ضفت فيها بيضه و3 ملاعق من القشطه الطريه مع مليحه وشويه ديال الكمون والابزار والثوم البنات، الثوم وبصيله اللي قراتها رقيقه بزاف بزاف، وخلطت الكل هكا باش كيجي مكغاطيني وكيجي رطب من الداخل وكيجي معلك. ودرت عليه كيف ما كتلاحظوا رشه من الفرماج، وكتزينوا كيف ما بغيتوا البنات. صراحه كيجي زوين وكيجي ساهل. انا ما بغيتش نبقى نطول في الفيديو حيت صراحه كل شيء ما شاء الله كيعرف يوجد بحال هكا الكغاطا، كيعرف يوجد هاد الشيوات هادي. المهم نرجع معكم ملي نخرجهم من الفرن. وهنا البنات من بعد ما كيطيبوا شوفوا صراحه جا رائع والله العظيم البنات. الا جا لذيذ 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 وعجب الوليدات حماقوا عليه وكلاو لي الخضره هكا. البنات وليداتكم ياكلوا لكم الخضره، الا ما كانوش كيبغيو ياكلوا لكم الخضار ما عليكم غير بحال هاد لي كغاطا اللي كيكونوا صحيين ومتنوعين. انا دائما كنوع لوليداتي في لي كغاطا تاع الخضر حيت كيبغيوهم وكيكونوا صحيين لا ليهم ولا لينا. وكيف ما كتشوفوا هذوك الدجاج اللي وريتكم جا محمر وجا صراحه زوين زوين بحال مبخر ومشوي على حقه طريقه في الفران. فكانت هذه هي الغديوه ديالنا، سهله وخفيفه، واهم شيء البنات هي صحيه، كتكون شي حاجه صحيه وغنيه بالفيتامينات. كيف ما كتلاحظوا عندنا البروتين وعندنا الخضار، فهادشي اللي كيحتاج الجسم ديالنا. هنايا قطعت لكم واحد القطعه من هذاك الكغاطا، جا صراحه زوين. واخا نشكروا لكم راه ما غنعطيكمش حقه، وكانت طريقه مبسطه اللي درت معكم في الفيديو مع هذوك القطع تاع الدجاج اللي جاو صراحه مشويين وغزالين. فبصحتكم وراحتكم. وكانت هذه هي الغديوه ديال هذا النهار،
والحمد لله. والله يعطينا على اللي مكتب لينا الله سبحانه وتعالى، وناكلوا على اللي مقسم لينا الله. وهنا البنات مورا ما تغدينا خرجت وليداتي، كان الجو زوين، كان مشمش. حنا البنات عندنا الحجر الصحي في فرنسا، ولكن عندنا الحق نخرجوا ساعه ديال المكانه. 1 كيلومتر البنات، ساعه ديال المكانه، و 1 كيلومتر ما تفوتيش على دارك. فكان حدايا هاد البارك هذا. فكيف ما كتشوفوا صراحه الجو كان زوين، ومع الخريف دوك الوريقات ديال الشجر كيكونوا بحال صفرين في العاطين، داك اللون ديال الاورانج. صراحه بدلنا الجو، وحتى النفسيه كتكون ارتاحت، والمورال كيتبدل شويه الحمد لله مع هاد الجو، مع هاد البرد اللي كاين دابا والاجواء ديال الخريف. وحتى هاد الكونفينمون او الحجر الصحي كتكون شويه صعيبه لا علينا حنا الكبار لا على الوليدات الصغار. والحمد لله على كل حال، كنحمدوه وكنشكروه دائما يا رب. وكنتمناو من الله سبحانه وتعالى يهز علينا هاد الوباء هذا، وترجع الحياة لمجاريها الطبيعية، ونكونوا خدينا واحد الدرس من الحياة وعبرة من أن الحياة راها زوينة بحلوة بداكشي الزوين اللي فيها وبداكشي اللي خايب. والانسان اللي عنده صحته راه عنده الدنيا وما فيها، وكنحمدوه ونشكروه دائما وابدا. والحمد لله على كل حال. كنتمنى منكم انكم تكونوا فوجتوا شويه وشفتوا في عوناتكم معايا في هاد الخريجه وبصحتنا كاملين. وان شاء الله ملي ندخل الدار نوجد لوليداتي الكوتي، حيت ما تعطلناش غير واحد ساعه ديال المكانه. شفنا بحال ما هكا بعينينا ورجعنا لدويرتنا والحمد لله كيف ما كنقول لكم. ونتمنى انها تكون عجباتكم وتكونوا دوزتوا معايا بقيته زوينه، ونمشيو للدار ان شاء الله. وهنايا البنات بعد ما دخلت من الدار ديريكتومون مشيت لا كويزين باش نوجد لوليداتي والراجلي حتى هو الكوتي. قلت شنو غادي ندير، راجلي قال لي ديري لنا غير عصير بحال هكا، وقلت غنحط معاه الكاطو. ايه والله يجعل البركه والله يخلف. فدرت بحال ما هكا العويصير، كانت عندي لافوكا، خديت وحيده نقيتها وقطعتها بحال هكا قطع بحال الشكل، درتها في الطحانه ودرت عليها الحليب. وغناخد تقريبا السكر على حسب الذوق، غناخد انا ندير واحد 2 ملاعق كبار ديال السكر، جات عبار وجا المذاق ديالها هو هذاك، ما جات لا زايده في الحلاوه لا ناقصه. المهم انا غنطحن هادشي كامل صافي ونرجع معاكم. هنا البنات صافي ملي طحلتو هانتوما كيفاش جات عبار، جات صراحه خاطره وجات كريميه كيف ما كتشوفوا وزوينه بزاف. صافي وعطيت للدراري كل واحد خدا ديالو، ودرنا الكوتي الحمد لله والله يخلف مع قطعه ديال الكيك. هذا البنات هو الكيك اللي كنت درت معاكم مؤخرا في القناه، الكيك الشوكولا المعلكه، كتجي لذيذه كتجي صراحه زوينه. وقد ما بقات البنات ما كتنشف ما كتقصح ما والو، عاد كتزيد كتزيان. جات زوينه، راه دابا يومين باش درتها وراه باقا فنه وغزاله. المهم كان هذا هو الفيديو ديال النهار، كنتمنى انه يعجبكم. تهلاو فراسكم، مع السلامه.